السلام عليكم. العشاء اليوم مالتنا كبده مال دجاج. هاي ماعونين كبده نظفتها وخليتها بمي فاير 5 دقايق، طلعتها صفيتها، حمست بصل، فلفل اخضر، وخليتها كركم وكاري وكمون، لفيتها فصين، قليتها قليه بسيطة وخليتها عليها، ضفت لها المي، وهاي سمبوسة وياها. هاي الكبده هيك صارت. رولات مال بوتيتا. سمبوسة.